بسم الله الرحمن الرحيم. يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور يا مقيت يا حسيب يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل إن الله كان عليما حكيما إن الله كان عليكم رقيبا الغفور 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 الشكور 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 الكبير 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 الحفيظ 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 المقيت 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 الحسيب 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 اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور يا مقيت يا حسيب يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله
يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل إن الله كان عليما حكيما إن الله كان عليكم رقيبا الغفور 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 الشكور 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 الكبير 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 الحفيظ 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 المقيت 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 الحسيب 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 اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور يا مقيت يا حسيب يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل إن الله كان عليما حكيما إن الله كان عليكم رقيبا الغفور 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 الشكور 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 الكبير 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 الحفيظ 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 المقيت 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 الحسيب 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 اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت
اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت